حنا جمعية دعاة الخير، نديروا الخير، دعاة الخير، نخدموا ال SDF، نخدموا نديروا les événements، نشوفوا السبيطارات نروحوا لهم، نخدموا دار العجازه، نخدموا بزاف هذوما تاع نعاونوا عباد تاع خير، نعاونوا فاميليات. عندنا une page Facebook، نديروا تما كي يكون عندنا événement ولا عفسه هكا، نديروا تما نديروا une annonce، ومن بعد الغاشي يعيطوا لنا parce que حنا عندنا numéro، يعيطوا لنا ال numéro هذاك ويدعمونا بدراهم. تما شغل الشعب هو اللي يدعم فينا. الخرجه تاعنا الثانية ان شاء الله، وان شاء الله ربي يوفقنا، ومعولين ان شاء الله نخرجوا خارج يعني الجزائر، يعني نروحوا لولايات واحدة اخرى ان شاء الله. يعني هذا هو ال programme تاعنا plus tard.